اميمه راك دايره الريجيم، كولي وقيصي. ناري مشى الريجيم يا اميمه، مشى، غير جالسين كنغلاضو حنايا. كيفاش كديري ليها؟ بغيت نفهم كيفاش كديري تاكلي بزاف وما كتغلاضيش. خاصك تولي مسمومه. نولي مسمومه؟ حيت كاع المسمومات رقيقات. صافي نولي مسمومه، وشنو اخر؟ ويكون فيك الفشر. الفشر؟ وباش غادي نفشر انا؟ ما عرفتش، المهم خاص يكون فيك بخ صاحبتي. اييه نتبعو بخ. والا مشيتي لشي resto كولي على حساب الناس، على حقاش الا كليتي رزقك كتغلاضي، الا كليتي رزقهم ما عيبانش فيك. إيه حتى انت ما باينش فيك. المهم اخر حاجه، ما خاصكش تبقاي ظريفه، قصح صاحبتي قلبك شي شويه وانت غير شكنا. واقيلا هادشي هو سبابي يا اختي، حتى انا مسكينه ظريفه ونيه ودغيا كنثيق. دايره بحال شي بهيمه. بحال شي بهيمه. شنو هو؟